الترياب رجع عاوتاني من جديد المنطقة ديال بوسكوره، وبالضبط دوار المعارف. دوار المعارف وصلت النهاية ديالو، تا هو ريبو، تا هو راه ما بقاش عاوتاني، وراه مازال دواوير وحدين اخرين جداد عاوتاني جايين في الطريق. دوار المعارف اللي كاين في بوسكوره تا هو وصلت النهاية ديالو، تا هو راه كيريبو فيه. البارح تا هو راه كيريبو فيه، تا هو وصلت النهاية ديالو، راه déjà عالمينهم من قبل، حيت بزاف ديال الناس كيبقاو يسولوا على بزاف ديال الدواوير. المهم دابا اخرهم اللي التحق بالهدم اولا بالترياب هو دوار اللي كيف بوسكوره، دوار المعارف. الاستفادة باقي ما كاين حتى شي حاجة، باقي ما تعطاتهمش واش انهم غيستافدوا هنا ولا هنا ولا هنا، باقي ما كاين حتى شي حاجة دابا. ولكن راه الناس خرجوا دابا من هذاك الدوار، راه كيريبوا فيه، وكاينين مازال بزاف ديال الدواوير وحده اخرى اللي غادي يجيهم القرار ديال الهدم. راه كيف ما قلت لكم ديك المرة، قلت لكم اللي غادي يسالي الموسم الدراسي راه كاينين بزاف ديال العشوائي اللي غيتريبوا، بزاف ديال العشوائيات غادي يتحيدوا، حيت من قبل كانوا الناس كيقراو الوليدات انهم ارتأوا، انهم قال لك اسيدي هاد الوليدات هادو كيقراو، ما يمكنش انك تخرجوا من المدرسة ودير مدرسه واحدة اخرى. اما بالنسبة لدابا ملي سالات المدرسة كاع هادوك الدواوير اللي غتريب راه جاية نوبتهم، وراه هما اصلا راه الشيء بعدا باش تكونوا عارفين واحد القضية، هادوك الدواوير اللي غادي يتريبوا راه déjà عالمينهم، ها باش تكونوا عارفين هاد القضية، حيت كاين كيقول لك لا راه كيجيو كيريبوا، لا راه كلهم هادوك الدواوير اللي رابوا واللي غيريبوا راه محصيين ومقيدينهم وداروا لهم الاحصاء مع رقموا لهم الديور وعالمينهم، يعني بنان كلهم راه عارفين بانه راه كاين الترياب. غير المشكل فين كاين؟ ما عارفينش امتى غيريبوا ليهم، هذا هو المشكل اللي كاين، ما حددوش ليهم النهار ديال الترياب، يعني ما كتعرفش امتى غيريبوا حتى كيجيو يقولوا لك راه هنا السيمانة راه كاين الترياب. اما بالنسبة للناس راه مرقمين مقيدينهم محصينهم عارفين داكشي كامل، راه كاين اللي عامين، كاين اللي 3 سنين، كاين اللي عام، كاين اللي 7 سنين، كاين اللي كل واحد ويمتى داز عنده الاحصاء وداز عنده الترقيم، كل واحد ويمتى حاسبينهم. اما غير باش زعما كيجيو كيريبوا بلا ما يحصوا بلا والو، هذه ما كايناش، ما كايناش حتى شي دوار. الا كاينه في شي دوار كتبان لنا في les commentaires وقول لنا بانهم ما علمونا ما حصونا ما والو جاو ريبوا. حنا كنهضروا على الدواوير العشوائية او لا دور الصفيح، هو الناس كاملين كيف ما قلت لكم راهم عارفين انه الترياب كاين، كلهم كيعلموهم على اتساع، كيقيدوهم، كيعرفوا شكون اللي ساكن، شكون اللي كارين، وشكون اللي داخل عند شي، شكون اللي تزاد، شكون اللي نقص، هذاك الشيء كله راه مقيد عندهم، راه ما كاينه حتى حاجة كتفلت، باش تكونوا عارفين هذه القضية هذه. ودابا راه ولاو كيديروا واحد القضية، كيديروا دابا الوكالة الحضرية كتجيب لك الدرون، كدور على واحد الدوار كتعرف شحال فيه، كتغبر عليه شهر، كترجع كتلقى تزادت فيه براكه وحده، كيجيو عندك كيقول لك اجي هنا، كتجي الطراكس كتريب داكشي كامل. غير باش تكونوا عارفين بان راه شي حاجة راه ما كتفلت. هادشي اللي كاين الاخوان، كنتمنى من الله انه يسهل عليكم والله يدير شي تاو ديال الخير للجميع، ونتلاقاو ان شاء الله عاوتاني في شي فيديو جديد بحول الله.